السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على القائمة تاع 24 لاعب، يعني قائمة المنتخب الجزائري متوقعه لمباراة اوغندا مع تنزانيا اللي غادي تكون في صالحنا. اوغندا تنزانيا غادي تكون في صالحنا، لاعبين فيها لاعبين جدد، يعني فيها زوج جدد، فيها زوج لاعبين جدد، فيها زدادكا وفيها حميش، ثلاثة وبوجمعه، مهدي بوجمعه. هادو يمكن يكونوا على حساب بعض الاخبار من هنا ومن هناك، مش انا قاضبينها مليح. على هذيك نقولوا بلي المنتخب الوطني الجزائري وين غادي يكون، يعني في حراسة المرمى كاين مبولحي، زغبة، قايا. الدفاع كاين زدادكا، حميش، بن عيادة، بن سبعيني، طوبة، طوغاي، ماندي، بدران. وسط الميدان زروقي، بوجمعة، زرقان، بوداوي، بن ناصر، بن دبكة، بولاية. الهجوم سليماني، عمورة، بلايلي، محرز، بن رحمة وغازال. حنا المهم قد خرجت واحد الهضرة باللي يا ودي محرز ما غاديش يكون، ما يكونش، ما نجموش ندخلوا تنتقد مدرب علاش ما جابش محرز ولا جيب محرز، ولا هو اللي راه عارف، هو يكون هدر معاه، يكون على بالو. الناس اللي تطلق في الدعايات عندنا الناس وين نشرتها ومأمنتها، انا مازال ما كاش القائمة، ما نعرف علاه. دائما وين محرز، وين بالماضي يشكر محرز، محرز يشكر بالماضي. الناس اللي تقول لك باللي كاين مشاكل بين محرز وبالماضي، انا ما نامنش بها. لا كاين مشاكل، تاعش مشاكل كاين. خسروا الجزائر كاملة، خسرت، ماشي محرز خسر ولا بالماضي خسر. انا نعتبر الجزائر كاملة خسرنا، يسمونا خسرنا الجزائر. قال لك الجزائر تقصى من منافسة كأس العالم. ما قالوا محرز يقصى، ما قالوا بالماضي يقصى، ما قالوا شرف الدين يقصى، ما قالوا الشعب يقصى. الجزائر تقصى، هذه هي. روحوا من يديروا الجزائر كاميرون 2-1، ما يديروش اسماوات تاع الغاشي، ما يديروش اسماوات الجزائر، ما يديروش اسماوات فلان فلان فلان، ما يديروش 45 واحد، يلخصوها في الجزائر. هذا بركاونا من الدعايات. حنايا انا كيما شحال من واحد قال لي وقيلا ما غاديش يعيط له، راه صاري مشاكل. كاش مشاكل معنا؟ انا تبان لي ما كان والو، والو مشاكل. في قطر خلاه راح دار العرس تاعو، يعني عقل الاخر كيسموه هذاك، سموه يا ربي باي عبود، قالك باللي بالماضي عطاه عطله باش خاطش علاه عيا ومنا ويبغيه ودار retard 3 ايام، والطياره قعدت 3 ايام باش قلعت الكاميرون. يعني مكاش مشكل، يتشاور معاه ما في ال partie يتشاور معاه. بالك شفتوها، بالك لقطات، واحد اللقطات كاين واحد الصوالح، بالك شفتو كي محرز يهدر مع بالماضي، يقعد شوية ومن بعد يدير له تغيير. انا تبان لي بلي ما عندهم، ما كاش مشكلة بيناتهم. الناس اللي يقول لك بلي كاين مشكلة بيناتهم، انا تبان لي انا واحد من الناس نشوف بلي ما كاش مشكلة وما عندنا حتى انتقاد. انا شحال من واحد قال لي كيف ما يعيطلوش، يا ودي نقول له انا شحال من واحد نقول له بيناتنا هكا نحضروا، نقول له دروك هذا مدرب هو عارف. نجيبو مثال زياش مع فايد، توالي بلا محرز غادي نربحو كاع les matchs. ما تنجمش تعرف شكون يعرف، شكون يعرف توالي بلا محرز نربحو كاع les matchs normal. علاه ما لعبناش contre غانا وربحنا 3-0؟ غانا ربحنا 3-0 غانا بلا محرز، بلا فيغولي، بلا زرو كيسموه، بلا بن ناصر، normal. لعبنا grand complet كان خاص فيها بن ناصر امام سيراليون، درنا 0-0. لعبنا grand complet امام اوغندا، امام غينيا استوائيه، خسرنا 1-0. لعبنا grand complet complet، خاص في هذيك ال partie تاع الكوت ديفوار، مباراة مصيريه، خاص فيها قديوره. الاخرين كاع لعبوا اللعابه اللي جابوا Coupe d'Afrique، خاص فيها قديوره. خسرنا 3-1. لعبنا aller-retour مع الكاميرون، éliminés، وكان فيها محرز. توالي محرز ما يلعبش الى المدرب راه يشوف باللي الخطة تاعو اللي كان يبنيها ما غاديش تساعدو وتساعد محرز، ما غاديش يلعبها، يجيبه توالي وما يلعبهاش، يقعد remplaçant. هذا مدرب هو راه عارف يحط اللمسة تاعو. فايد نهار اللي جانا الجزائر، نهار اللي قلع زياني، قلع زياني، الناس كاع نايضه زياني على زياني زياني زياني. روحنا Coupe du monde، روحنا deuxième tour ولعبنا والحمد لله يا ربي، درنا تاريخ تاعنا. صح باش واحد يجي يقول لك باللي راهي صاريه مشاكل بيناتهم، ما شكيتش، ما نجموش كيما يقول لك يلعبه ما يلعبوش، يعيط له باش يكون في علمكم. شوف يجيب محرز ما يجيبوش، يعيط له ما يعيطلوش، والله العظيم ما عندنا حتى دخل فيها. اللي ينتقد ما انا ما نجيبش، خاطر علاه بينه وبين اللاعب مدرب الله يسهل عليه. كيما يقول لك لا بغات تجيب، كانوا يقول لك لا بغات تجيب شابه صباح normal. كاين اللي يقول لك اودي سليماني، الله يسهل عليك، راه سليماني جابو ما راهش يلعب وجابو، هو راه يشوف، مدرب هو يتحمل المسؤولية تاعو، هو راه يشوف. هذه هي القصة، باش ما تعرفوش قصة نتوما، واحد القصة يقولوها، واحد المعنى يقولها لك، واحد المعنى يقولوها، شي يقولوا الحمار يعلف والخيل تشوف والعود يشوف. هذه هي. وين سألنا وين من المتوقع أن يعلن الاتحاد الجزائري لكرة القدم عن قائمة المنتخب الوطني المعنية بمباراة أوغندا وتنزانيا ضمن مباريات الجولة الأولى والثانية من تصفيات كأس أفريقيا الأيام القليلة المقبلة. لا وين هذه مباراة ما عرفناش، ماشي مباراة قائمة هذه تاع مبولحي زغبة وقايا، دايرين محرز على حساب. انا السيد مي قلت له دير يهضروا في الفيسبوك، قال لي لا، قال لي كاش، قال لي محرز، قال لي مليح مع بالماضي، وبالماضي مليح مع محرز، قال لي الناس راهم يديروا هذو الصوالح، هاد مشاكل الناس مأمنين بها، يبارطاجو فيها ويكومونتو. normalement هاد الصوالح ما تبارطاجوهم ما تكومونتو فيهم، خليهم وحدهم يموتوا. بكري في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، قولوا صلى الله عليه وسلم، كانوا ناس بالشعر شعراء في وقت الجاهلية يعايروا الرسول. بصح هذاك الشعر ما مشاش، علاه ما مشاش؟ الرسول والصحابة ما مشاوهش بيناتهم، خلاوهم وحدهم يموتوا، خلاوهم وحدهم يموتوا، وحدهم يرقدوا. علاه كلامهم ما كاش الان، ما كاش. عرفتوا كيفاش؟ نتوما حنا اللي نزيدو الناس شهرة بالكذبة تاعهم، اللي شغل ندعمو كذبة. كي تجيبو واحد قال لكم كذبة، يا خويا انا ما في الفيسبوك ما نبارطاجيها مرة أخرى. كاين ناس يعطونا نعيطو نقولو ودي هاش اسمع ناس اسمع، يقول لك لا ما كاش منها، نروح انا نبارطاجيها ما نبارطاجيهاش، كذبة تحسب عليك كذبة. على ذيك شو نقولو كاين مبوحي، كاين زغبة، كاين زدادكا، بن عيادة، حميش، بن سبعيني، طوبة، طوقاي، ماندي، بدرة. وسط الميدان كاين زروقي، بوجمعة، زرقان، بوداوي، بن ناصر، بن دبكة. بن دبكة قال لك blessé قادر يبدله. بولاية. الهجوم كاين محرز، غزال، سليماني، عمورة، بلايلي، بن رحمة. هنا كاين بن دبكة قادر ال change يكون بيناتهم، هذه حاجة واحدة اخرى. على هذيك نقولوا بلي قادر يجيب هاريس بالقبله بلاصة بن دبكه، قادر يجيب هاريس بالقبله، ما عندنا ما كاش اللعابه يجيب هاريس بالقبله. هذه هي. حنا المهم نفوزوا بهذا الشيء، نحوسوا كيفاش نطلعوا ال moral تاع اللعابه، اللعابه يولي ترجع لهم الثقة، ومن بعد ربي يجيب التسهيل.